ما افتح لك التبريد. الله يا كوميدي، الله يا هنيدي، الا افرك حقك بيدي. شنو قدامك؟ ملها بلا بيره، هل بلا حسرة، استح بلا ذخيرة. سيدي انا اسف، حبيت اتشاقى شوية. انزل واطلع لي باوراقك الرسمية. okay، هاي الجنسية، هذا باجي الكلية، هاي التموينيه، سكن سنوية، عدم محكوميه، شهادة الجنسية، خمس صور شمسية وبيضه الخلفية. هاي شنو تتحداني؟ اطلع لي بالاجازة، مثلث وطفايه قبل المي وسط. سيدي شو القضية؟ سهل علي شوية، ما يصير هيك يسوي وياي. هديه والله هديه. انت هيك تشوف؟ لا مرات البس مناظر عموشي سيدي كلبته حاضر. زين جوا، اصعد فوق، سد ايد افتح ايد، هكذا يتحول المنتسب الى فريد. انا هم مثل اخوك، قابل جاي من المريخ. افتح لي اذنك زين، حق لك كلمة للتاريخ. اذا تغيرت اخلاقي وبالكي رجع الباقي، واذا الثور قام يخاطي، هذا الرابع قلب عراقي. الله.